طفل افريقي عنده 12 سنة صنع تمثالا ميسي. ديما تيدير ميسي ميسي ميسي، كيحماق على ميسي، ملي تزاد هو تيتفرج في ميسي. المهم اخوتي، بالنسبة لهذا الفيديو هذا درتو لان اخوتي ماشي توصل حتى للدرجة انك تعبد البشر. الوحيد القهار هو اللي نعبدوه هو الله سبحانه وتعالى، هو اللي نعبدوه حنا اللي وتنامنوا بالواحد، هو في الانبياء هو تابعين الديان ديال السنة ديالو هو الرسول صلى الله عليه وسلم، ماشي تنعبد البشر. انا اي تنعشقو كريستيانو، تنعشقو اللاعبين، ولكن ماشي بواحد الدرجة اننا نحبوهم. كاين اللي تيخلي مثلا غنديروها للمسلمين، كاين اللي تيخلي الصلاة ديالو يمشي يتفرج في الكره وخلي ينسى كاع ما تيصلي كاع ما تيسوق، يكون شي ماتش يمشي هو الاول. هذه هي الرسالة اللي بغا نوصل. ما تنساش like الفيديو، الاشتراك في القناة باش يوصلك اي جديد، وتحية لكم من القلب، وان شاء الله راه تكون الامور جاية. الله يصلح البلاد والمسلمون، الله ينصر اخواننا في فلسطين. تحية.